الحمد لله الذي جعل الصلاة راحة للمؤمنين ومفزعا للخائفين ونورا للمستوحشين، والصلاة والسلام على إمام المصلين المتهجدين وسيد الراكعين والساجدين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. أحمده جل في علاه الذي جعل الموت أدبا لخلقه وأذل به رقاب الجبابرة، فلولا الخوف من الموت وما بعده لسعى الناس في الأرض فسادا. فنسأل الله تعالى أن يرحمنا في الدنيا والآخرة. فحي هلا بإخواني، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. فعنواننا في هذا اليوم يعني ما بدنا لا نوجه لا تنبيهات ولا تحذيرات ولا شيء. اليوم نتكلم عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو ما قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم بأيام حتى طرقت هذه القلوب. نتكلم عن الرسول صلى الله عليه وسلم. يقول تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار ورحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. فحديثنا اليوم هو ما قبل وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. والكل يعلم أن قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم بأشهر كانت حجة الوداع، ونزلت في عرفة نزلت آية عظيمة. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذه الآيات العظيمة التي نزلت على قلب النبي صلى الله عليه وسلم، فكانت هذه الآيات عيدا لكل للصحابة رضي الله عنهم. وورد في الأثر أنه جاء يهودي، كانوا يهودين يعني اليهود مبعدين من الجزيرة، ورد أنه جاء يهودي لعمر بن الخطاب رضي الله عنه وقال: يا عمر، والله لو نزلت هذه الآيات في التوراة لاتخذناها عيدا. فقال له عمر: اعلم أن نزلت هذه الآيات في عيدين، يوم الجمعة وفي عرفة، فاتخذها الصحابة رضي الله عنهم عيدا. فيعني قهر عمر رضي الله عنه، وهم يعلم اليهود أن فعلا هذا الدين هو الدين الحق. اليوم أكملت لكم دينكم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أكملت لكم هذا الدين بكماله وتمامه. فعندما نزلت هذه الآية على قلب النبي صلى الله عليه وسلم، الوحيد اللي كان يفهم قصد النبي صلى الله عليه وسلم هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه، حبيب النبي، حبيب قلب النبي. لما نزلت هذه الآيات على النبي صلى الله عليه وسلم بكى أبو بكر بكاء شديد. فقالوا الصحابة: ما يبكيك يا أبا بكر؟ إنها آية مثل كل آية نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال أبو بكر: هذا نعي رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي اقترب موت النبي صلى الله عليه وسلم. فعاد الرسول صلى الله عليه وسلم من حجة الوداع إلى المدينة، من عرفة ومن الحج إلى المدينة المنورة. وقبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم
نزلت آخر آية على قلب النبي صلى الله عليه وسلم، ولازم نعرفها هذه الآية، لأنه كثير من الناس زي ما قال الشيخ مروان نقرأ القرآن ولا نفهم ولا نتدبر ماذا يتكلم القرآن، فلازم نعرف وين هذه الآية نزلت، شو سبب نزولها، شو آخر آية نزلت، ليش نزلت في مكة، ليش نزلت في المدينة، فلازم نعرف هذه الأمور. آخر آية نزلت على قلب النبي صلى الله عليه وسلم وهي: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. آخر آية في القرآن الكريم نزلت على قلب الحبيب صلى الله عليه وسلم، وبدأ الوجع يظهر على الرسول صلى الله عليه وسلم. من هذيك اللحظة بدأ الوجع الشديد يظهر على النبي صلى الله عليه وسلم. وكان النبي معروف لما يصيب الحمى كان بأقوى رجلين في هذاك الزمان. حمى شديدة كان يصيب النبي صلى الله عليه وسلم، مش كل سنة مرة، كل فترة صغيرة يصيب النبي صلى الله عليه وسلم، كل أسبوع أسبوعين يصيب النبي الحمى. هذا لرفع الدرجات حتى يجعله سيد الأولين وسيد الآخرين صلى الله عليه وسلم. وأيضا كان يصيب أيضا وجع الرأس صلى الله عليه وسلم، حتى مرة كان جاي من عند البقيع ثم دخل ثم جاء وكان وجعه رأسه من كثر الوجع مش قادر صلى الله عليه وسلم، وهو جاي فبيقول ورأساه ورأساه ورأساه، فخرجت عائشة رضي الله عنها وهي تقول ورأساه ورأساه. النبي جاي على عائشة حتى تطبب النبي صلى الله عليه وسلم، فقالت ورأساه، والثاني كان يشبر رأسها يؤلمها. كانت تتأثر بتأثير النبي صلى الله عليه وسلم، حبيبة النبي عائشة رضي الله عنها. فعندما بدأ الوجع يظهر على الرسول صلى الله عليه وسلم، النبي أراد أن يزور شهداء أحد، فذهب إلى شهداء أحد ووقف على قبور الشهداء وقال: السلام عليكم يا شهداء أحد، أنتم السابقون، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. وأثناء رجوعه النبي صلى الله عليه وسلم من الزيارة بكى النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا: ما يبكيك يا رسول الله؟ قال: شوف انظر إلى هذا الكلام، قال: اشتقت إلى إخواني. قالوا: أولسنا نحن إخوانك يا رسول الله؟ الصحابة يقول النبي، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، أنتم أصحابي، أما إخواني فقوم يأتون من بعدي يؤمنون بي ولم يروني. اللهم إنا نسألك أن نكون منهم. النبي يقول مش الصحابة أو إحنا بنقول يا رب نكون من هؤلاء. النبي بنفسه صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إنا نسألك أن نكون منهم. النبي يدعو الله عز وجل أن يكون منا صلى الله عليه وسلم، لأن النبي يعرف في آخر الزمان الذين لم يروا النبي صلى الله عليه وسلم هم كل رجل ما رأى النبي صلى الله عليه وسلم، سواء من التابعين أو تابع التابعين إلى يومنا هذا. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إنا نسألك أن نكون منهم، لأنهم لم يروا على الحق أعوانا وقت الفتن، وقت المحن، وقت الصعوبات. فالنبي صلى الله عليه وسلم فعلا يدعو الله عز وجل أن يكون من هؤلاء. نسأل الله تعالى أن نكون من هؤلاء الذين يحشروا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعاد الرسول صلى الله عليه وسلم، وقبل الوفاة ب3 أيام بدأ الوجع يشتد عليه صلى الله عليه وسلم، وكان في بيت السيدة ميمونة، فقال: أجمعوا زوجاتي، جمع زوجات جميع،
فجمعت الزوجات، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتأذنون لي أن أمرض في بيت عائشة؟ يا سلام، حبيبة النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: أتأذنون؟ استأذن من النساء كلهم: أتأذنون أن أمرض في بيت عائشة؟ فقلنا: نأذن لك يا رسول الله، نأذن لك يا رسول الله. فأراد أن يقوم فما استطاع، فجاء علي بن أبي طالب رضي الله عنه والفضل بن العباس رضي الله عنه، فحملا النبي صلى الله عليه وسلم، واحد من هان واحد من هان، حملوا النبي صلى الله عليه وسلم، كان عمره 63 سنة في هذا اليوم، وخرجوا به من حجرة السيدة ميمونة إلى حجرة السيدة عائشة، فرآه الصحابة على هذا الحال، لأول مرة بشوفوا النبي. فبدأ الصحابة في السؤال بهلع: ماذا أحل برسول الله؟ ماذا أحل برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فتجمع الناس في المسجد وامتلأ وتزاحم الناس عليه، فبدأ العرق يتصبب من النبي صلى الله عليه وسلم بغزارة. فقالت السيدة عائشة: لم أرى في حياتي أحد يتصبب عرقا بهذا الشكل. فتقول: كنت آخذ بيد النبي صلى الله عليه وسلم وأمسح بها وجه النبي صلى الله عليه وسلم. عائشة تقول: كنت أخذ يد النبي، مش أخذ يدي أنا، أخذ يد النبي وأضع يد النبي على وجه النبي صلى الله عليه وسلم، وجهه الشريف، لأن يد النبي صلى الله عليه وسلم أكرم وأطيب من يديه، أكرم وأطيب من يديه. هذه الزوجة الصالحة. وتقول: فأسمعه يقول فقط هذا الكلام، يقول: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات، إن للموت لسكرات. فتقول عائشة: فكثر اللغط، أي كثر الحديث في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، إشفاقا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي: ما هذا؟ فقالوا: يا رسول الله، يخافون عليك الصحابة. فقال: احملوني إليهم. فأراد أن يقوم فما استطاع، فصبوا عليه 7 قرب من الماء حتى يفيق صلى الله عليه وسلم. فحمل النبي صلى الله عليه وسلم وصعد إلى المنبر، آخر خطبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وآخر كلمات لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي: أيها الناس كأنكم تخافون علي. فقالوا: نعم يا رسول الله. فقال: أيها الناس، موعدكم معي ليس الدنيا، موعدكم معي عند الحوض، موعدكم معي ليس الدنيا، موعدكم معي عند الحوض. والله لكأني أنظر إليه من مقامي هذا صلى الله عليه وسلم، لكأني أنظر إليه من مقامي هذا. أيها الناس، والله الآن بدأ بالنصائح والتنبيهات للأمة كاملة، وقال: أيها الناس، آخر خطبة للنبي، اسمع هذه النصائح والبشائر من رسول الله. قال: والله ما الفقر أخشى عليكم، والله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى عليكم الدنيا أن تنافسوها كما تنافسها الذين من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم. هذه النصيحة، هذا دلالة عظيمة يا إخواني. يعني شوف النبي كذاب بعطيك في آخر حياته، يعني دير بالك من هاي الأمور. والله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى عليكم الدنيا أن تنافسوها كما تنافسها الذين من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم. ثم قال النصيحة الثانية: أيها الناس، الله في الصلاة، الله في الصلاة، بمعنى أستحلفكم بالله العظيم أن تحافظوا على الصلاة. وظل يرددها النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال: أيها الناس، النصيحة الثالثة: أيها الناس، اتقوا الله في النساء، اتقوا الله في النساء، اتقوا الله في النساء. أوصيكم بالنساء خيرا، أوصيكم بالنساء خيرا، فأنا خيركم لأهلي،
خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي صلى الله عليه وسلم. هذه النصيحة. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إن عبدا خيره الله بين الدنيا وبين ما عند الله فاختار ما عند الله، فانظر من الذي فهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الكلام؟ هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه. فقال: فلم يفهم أحد قصد النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الجملة: أيها الناس، إن عبدا خيره الله بين الدنيا وبين ما عند الله فاختار ما عند الله. فقط أبو بكر الصديق رضي الله عنه أكثر الناس كان يفهم عن رسول الله، أكثر الناس، هو أعلم الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقام سيدنا أبو بكر هو الوحيد الذي فهم هذه الجملة فانفجر بالبكاء، بدأ يبكي بكاء شديدا في الخطبة، وبدأ نحيبه يظهر أمام الصحابة، ووقف وقاطع النبي، قام في الخطبة وقاطع النبي صلى الله عليه وسلم وقال: فديناك بآبائنا، فديناك بأمهاتنا، فديناك بأولادنا، فديناك بأزواجنا، فديناك بأموالنا يا رسول الله. وظل يرددها وهو يبكي. فنظر الناس إلى أبي بكر كيف يقاطع النبي في الخطبة، كيف يقاطع النبي صلى الله عليه وسلم. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يدافع عن أبي بكر. الناس بيقاطعوا، بيقول له: أبو بكر كيف أنت بتقاطع في النبي؟ والنبي بدأ في الخطبة نشر كلامه وبدأ يدافع عن أبي بكر الصديق قائلا: أيها الناس، دعوا أبا بكر، فما منكم من أحد كان له عندنا من فضل إلا كافأناه عليه، إلا أبا بكر لم أستطع مكافأته فتركت مكافأته إلى الله عز وجل. يا سلام، هذا فقط المكافأة من الله عز وجل لأبي بكر رضي الله عنه. كل الأبواب إلى المسجد تسد إلا باب أبي بكر لا يسد أبدا. وأخيرا قبل نزوله من المنبر صلى الله عليه وسلم بدأ الرسول بالدعاء للمسلمين قبل الوفاة كآخر دعوات له. بدأ يدعو لكل الأمة. ماذا قال؟ قال النبي: آواكم الله، حفظكم الله، نصركم الله، ثبتكم الله، أيدكم الله. وكانت آخر كلمات لرسول الله صلى الله عليه وسلم موجهة للأمة من على منبره صلى الله عليه وسلم، وقال: أيها الناس، اقرأوا أو أقرئوا مني السلام كل من تبعني من أمتي إلى يوم القيامة. أقرئوا مني السلام كل من تبعني من أمتي إلى يوم القيامة صلى الله عليه وسلم. لبيك يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على النبي المجتبى والمرتضى صلى الله عليه وسلم. وحمل مرة أخرى إلى بيته، وهناك دخل عليه عبد الرحمن ابن أبي بكر وفي يده سواك. عبد الرحمن دخل، النبي صلى الله عليه وسلم رجع إلى البيت، ثم دخل عبد الرحمن بن أبي بكر اللي يقول لعائشة: يا أختي، كل عائشة زوجة النبي صلى الله عليه وسلم: يا أختي. فدخل عبد الرحمن وكان بيده سواك، فظل النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إلى السواك، كان جالس على السرير وينظر إلى السواك، ولكنه لم يستطع أن يطلبه من شدة مرضه. ففهمت السيدة عائشة من نظرة النبي صلى الله عليه وسلم، فأخذت السواك من عبد الرحمن ووضعته في فم النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يستطع أن يستاك النبي به، فأخذته من النبي وجعلت تلينه بفمها رضي الله عنها، وردته للنبي مرة أخرى حتى يكون طريا عليه. فقالت عائشة: كان آخر شيء دخل جوف النبي هو ريقي، آخر شيء دخل جوف النبي صلى الله عليه وسلم هو ريق عائشة رضي الله عنها. فكان من فضل الله عليه، عائشة تقول، أنه جمع بين ريقي وريق النبي قبل أن يموت. فتقول السيدة عائشة: ثم دخلت فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم، فلما دخلت بكت فاطمة لما شافت النبي. كان النبي يحب فاطمة، كان إذا رجع من غزوة أو من الجهاد أو من الدعوة
يصلي ركعتين في المسجد، ثم أول مخلوق يراه النبي صلى الله عليه وسلم ويشتاق إلى رؤيته فاطمة، ويقبلها من رأسها رضي الله عنها. فعندما دخلت فاطمة دخلت على النبي فبكت، لأن النبي لم يستطع القيام، لأنه كان يقبلها بين عينيها كلما جاءت إليه. فقال النبي: ادنوا مني يا فاطمة، ادنوا مني يا فاطمة. فحدثها النبي في أذنها، النبي وشوشها في أذنها فبكت أكثر. فلما بكت قال لها النبي: ادنوا مني يا فاطمة. فحدثها مرة أخرى في أذنها فضحكت فاطمة فأصرت هذا الشيء في قلبها. فبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم سئلت فاطمة من قبل النساء: ماذا قال لك النبي عندما بكيت أول مرة وبعدها ضحكت؟ فقالت: قال لي في المرة الأولى: يا فاطمة إني ميت الليلة فبكيت، فلما وجدني أبكي قال: يا فاطمة أنت أول أهلي لحاقا بي أول واحد تلحقيني بعدي من أهلي. فضحكت فاطمة رضي الله عنها، ضحكت، تمنت إنها تلحق النبي، تلحق أبوها سيد الأولين والآخرين. فتقول السيدة عائشة: ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أخرجوا من عندي في البيت، وقال: ادنوا مني يا عائشة. فنام النبي صلى الله عليه وسلم في حجر زوجته وهو يرفع يده إلى السماء ويقول: بل الرفيق الأعلى. فتقول السيدة عائشة: فعرفت أنه بخير. دخل سيدنا جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم في هذه اللحظات وقال: يا رسول الله، ملك الموت بالباب يستأذن أن يدخل عليك. ملك الموت في الباب يستأذن يا رسول الله أن يدخل عليك. ما في نبي من أنبياء الله ملك الموت استأذن منه إلا النبي صلى الله عليه وسلم، يستأذن أن يدخل عليك يا الله، وما استأذن على أحد من قبلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ائذن له يا جبريل. فدخل ملك الموت على النبي وقال: السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، أرسلني الله أخيرك بين البقاء في الدنيا وبين أن تلحق بالله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل الرفيق الأعلى. ووقف ملك الموت عند رأس النبي وقال: أيتها الروح الطيبة، روح محمد بن عبد الله، اخرجي إلى رضا من الله ورضوان ورب راض غير غضبان. فتقول السيدة عائشة: فسقطت يد النبي صلى الله عليه وسلم وثقل رأسه في حجري، فعرفت أنه قد مات، فلم أدري ما فعل. فما كان مني غير أني خرجت من حجرتي وفتحت بأبي الذي يطل على الرجال في المسجد وأقول: مات رسول الله. تقول: فانفجر المسجد بالبكاء. فهذا علي بن أبي طالب أقعد، يقول لك في هذه اللحظة انشل علي، أقعد على الأرض. وهذا عثمان بن عفان ماذا حصل له؟ كالصبي يؤخذ بيده يمنى ويسرى مثل الصبي الصغير. وهذا عمر بن الخطاب يرفع سيفه ويقول: من قال أنه قد مات قطعت رأسه، إنه ذهب للقاء ربه كما ذهب موسى للقاء ربه، وسيعود ويقتل من قال أنه قد مات. أما أثبت الناس من هو؟ أبو بكر الصديق رضي الله عنه. دخل على النبي صلى الله عليه وسلم واحتضن النبي، بدأ يحتضن النبي وقال: وخليلا وصفيا وحبيبا ونبيا. وقبل النبي صلى الله عليه وسلم وقال: طبت حيا وطبت ميتا يا رسول الله،
طبت حيا وطبت ميتا يا رسول الله. ثم خرج يقول: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. وسقط السيف من يد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، ويقول: فعرفت أنه قد مات. ويقول: فخرجت أجري أبحث عن مكان أجلس فيه وحدي لأبكي وحدي. فعندما يا الله فعرف عمر بن الخطاب رضي الله عنه يعني الآية التي كان يعني يحفظها: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. يا الله هذه الآيات كان حفظها عمر. قال: والله كأني لأول مرة أسمع هذه الآية، أول مرة بعرف في هذه الآية. فنختم يا إخواني عندما قالت السيدة فاطمة بعدما دفن النبي صلى الله عليه وسلم، دفنوا النبي وكان أشد يوم على الصحابة الكرام، السماء صارت سوداء، الدنيا الشمس أطفئت في ذلك اليوم. كان أحد الرجال قال: اللهم اعمي بصري في هذا اليوم، لا أريد أن أرى بعد رسول الله أحد. فالله مباشرة أعمى بصره. وكان الرجل يقول: اللهم أقعدني في هذا اليوم، لا أريد أن أمشي لأحد إلا لرسول الله، فأقعد هذا الرجل. كان في الدعوة مستجابة في هذا الوقت من شدة ذاك الموقف. موقف عظيم يا إخواني على الصحابة الكرام أن يفارقوا الحبيب صلى الله عليه وسلم، أحب الناس إلى قلوبهم. فتقول السيدة عائشة عندما دفنوا النبي صلى الله عليه وسلم قالت: أطابت أنفسكم أن تحثوا التراب على وجه النبي. ووقفت تنعي النبي وتقول: يا أبتاه أجاب ربا دعاه، يا أبتاه جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه إلى جبريل ننعاه. يا الله هذا آخر حياة النبي صلى الله عليه وسلم. فنسأل الله تعالى أن يحببنا بنبينا صلى الله عليه وسلم، هذا النبي الذي قال في حقه حسان بن ثابت شاعر النبي، قال: ومثلك لم ترى قط عيني، ومثلك لم تلد النساء، ومثلك لم ترى قط عيني، ومثلك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك خلقت كما تشاء. صلى الله عليه وسلم. نسأل الله تعالى أن يحشرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الحوض ومعه يا رب، أن يسقينا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم حببنا برسول الله، اللهم حببنا برسول الله، اللهم اجعلنا نشتاق لرسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا بالدين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا رب إن لم نرى النبي في المنام فاجعلنا نره يوم القيامة يا رب العالمين. يا الله يا كريم، ولا تجعلنا من المكسوفين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام، واجعلنا من عتقاء هذا الشهر من النيران. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وصل اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا